اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب ساكورا. اليوم بدي اشوف اشي جديد، استنوا نطلع برا. بدي اعمل هاي البنت اللي هون، تكون هون. هاي لا مش هاي، بس هاي، بس انا لقيت لونها فراح اعمل هاي. okay فخلينا، okay انا بس هذا عشان يبين كل اشي. okay كأنه هيك، لا ايوه هيك. دقيقة ليكون انا بقدر اعمل هاللون، بس عارفين ما لقيت لون هيك فخلاص بنكون هاي. بس من وين بنلاقي هاي؟ من وين؟ لا مو dance. استنى wait wait، يمكن هون الاقي. كيف عاملة؟ Okay okay. نشوف كيف عاملة هي. اقدر امشي. هادي اشي بتحرك اكيد يعني. Okay wow. Wait ايش فيه؟ ايش فيه؟ ليش ما بلاقي؟ طيب ايش؟ دقيقة. ال magic. هون ممكن الاقيها اكيد. ما لقيتها. ليكون لقيتها بس خلينا هيك. ترى شوف اذا تشوفني. شوف اذا حتشوفني. ترى تمام ال pose جديد وانا قاعدة على قليلة وانا ترى لازم حدا يشوفنا حرفيا لازم. Boy ايوه. Wow هاي اختي هيا. okay انا شكلي صراحة انا بتحرك بس اختي ما بتتحرك. okay انا شايفين ال wow، شفتوا كيف روعة. طيب عادي مو مشكلة، it's okay it's okay. بس بنروح نحنا. طب إذا عادت أنا هي لسه ما بتعيش هون. okay خلاص، إذا لسه ما بتعيش خلاص خليني خليني سمحت. شو عملت أنا؟ اها إذا لسه يعني مش عايشة. شوف شو بصير لما تعيش. okay كسرت هالسنة. طيب دي هيني. okay هنعمل كمان. طيب ايه لا، oh my gosh الغباء. هلا بسم الله اعوذ بالله. لسه ما باب انفتح. Wait. Okay شو نعمل؟ Okay المفروض هون تصحى. امي اصحي. شوفوا اذا هي هون مش صاحية الباب هون بيفتح. ايوه لازم تصحى هون. لحظة عاملة عجيب. ايوه هي هلا عاشت. وبس، وتشوفكم في الفيديو الجاي. Bye.